اهلا بيكم معانا في معلومتنا السريعه بتاع النهارده، وهي ليها علاقه بعلاج الدبريشن باستخدام السلكتيف سيروتونين ري ابتيك انهبيتورز. الادويه دي الحقيقه من الحاجات اللي مهمه نعرفها انها ممكن تزود تندنسي للبيبتيك ألسريشن، سواء بدايركت افكت على الاستومك او سواء من خلال انها بتنهبت البليتلت فانكشن، على انها بتشتغل على السيروتونين بتاع البليتلتس فتمنع الاجريجيشن بتاعها، فلو حصل بليدنج في بيبتيك ألسر مش هيقف بسهوله، ففيها مشكله شويه في الحته دي. عشان كده لو انا هديها ككومباينيشن مع ادويه تانية زي الاسبرين والنون ستيرويدال انتي انفلاماتوري اللي معاهم تندنسي لبيبتيك ألسريشن كما هو معروف، الكومباينيشن ده ممكن يزود الريسك جاسترو انتستينال بليدنج جامد جدا. في الحاله دي نعمل ايه؟ ساعات بتبقى مضطر، واحد عنده ديبريشن وماشي على سيروتونين ري ابتيك انهبيتورز، في نفس الوقت عنده كونديشن تانية روماتويد الى اخره، محتاج نون ستيرويد انفلاماتوري او فور تمبراري ريزون محتاج يستخدمها. في الحاله دي لازم نعمل جاسترو بروتكشن، حاجه تقلل الاسيديتي في الاستومك او تحمي المعده من احتمالات البيبتيك ألسريشن. يبقى انا اخد بالي كويس جدا يوم ما انا عندي عيان ديبريشن بديله سيروتونين ري ابتيك انهبيتور، ابقى واخد بالي على موضوع البيبتيك ألسريشن. لو انا هخلطه او هبيكس مع اسبرين ونون ستيرويدال في العلاج، يبقى لازم اعمل جاسترو بروتكشن، لان الكومباينيشن ده بيزود الريسك اوف جاسترو انتستينال بليدنج زي ما شرحنا. والى اللقاء مع نقطة اخرى بكرة باذن الله. شكرا.